يقول ابن القيم ان العبد اللي يحتاج الحاجة من ربي وربي ما قضاها له ماذا يفعل؟ يقول مثله كمثل صبي غاضبته امه زعلت عليه في البيت، والولد هذا في البيت راعي مشاكل وصبي، وطردته من البيت، خلاص اطلع، وطلع واقفلت الباب. الام رحيمة به، والله ارحم بك من امك، ورحمتها تغلب غضبها، ورحمة الله جل وعلا اعظم واكبر. الصبي هذا طلع وصفق بالباب وطلع، قام يدور شوي في الشمس، وين يروح؟ ما له الا بيت امه. فجاء ورجع، جلس يدور شوي يفكر وين اروح. بعدين عرف ان مالي مأوى الا البيت اللي انا طلعت منه، فلف ورجع الى بيت امه، طرق الباب فما ردت عليه. وش يسوي؟ يطلع ثانية، وين يروح؟ طيب ما فتحت لك امك، وش تسوي؟ مالك الا البيت، مالك الا هذا الباب تطرقه بس، الابواب الثانية ما انت بلاقي منها الا مشاكل. ورجع للبيت ويطرق الباب ما فتحت له، ويطرق مرة ثانية ما فتحت له، فيبدأ يسترحمها، يما تكفين افتحي، يما خلاص توبة، يما خلاص ما ارجع للي كنت اسويه، يما خلاص والله ما عاد اسوي مشاكل، يما تكفين، يما الله يخليك، يما. الام وهي تسمع هالدعاء، تسمع النداءات، كأنها سكاكين في قلبها، لكنها تبغى تأدبه وتقول له ماني فاتحة. ثم بمقدار ما الولد يتضرع ويبكي ويرجو، الأم تنكسر في الأخير، ولا لا؟ وتفتح الباب، وإذا فتحت أول شيء تسويه إيش؟ تضمه. الله أرحم بك من أمك. إذا طرقت بابه، وقفت عند الباب ولم تلجأ لغيره وصدقت معه، وملأت قلبك قناعة إنك محتاج إليه، وإن ما لي غيرك يا ربي، ولا في أحد ألجأ إليه إلا أنت. إذا اقتنعت أنت بهذا وأصريت ووقفت عند بابه، والله تقضى حاجتك مهما كبرت، والله تقضى حاجتك مهما كبرت. يقول بعض السلف لو خيرني الله يوم القيامة إنه يحاسبني أو تحاسبني أمي، قلت لا يا ربي أنت حاسبني، لأنك أرحم بي من أمي. أخلق بذي الصبر أن يحظى بحاجته، ومدمن الطرق للأبواب أن يلج.